عبر موقع صوت الفرح الإلكتروني منحييكن ومنقلكن رمضان كريم. حنقدم خلال هالشهر الفضيل أطباق أسبوعية من مطاعم لبنانية حتى نتعرف نحن وانتو كيف بتحضر الأطباق، ونحن اليوم بزيارة مطعم شواطينا. مثل ما ذكرنا أصدقائنا، نحن وياكم اليوم ولا هالأسبوع بمطعم شواطينا. تعرفنا على حضرتك شيف؟ حسين النوراني. أهلا وسهلا فيك. سيد حسين، حضر نحن وياك اليوم خروف محشي. نعم. خروف محشي. ايوه. نحن بحاجة، فيك تخبرنا نحن بحاجة لشو؟ مقادير. المقادير على كيلو الرز باكو 200 جرام لحمة على الخشنة، كيلو لحمة بالفرن يعني معمول محمر. كيلو ضلع. ضلع. خروف. إيه. ضلع خروف. إيه، محمر بالفرن. وبعدين البهارات، سبع بهارات. سبع بهارات، قرفة، ملح، ماجي. كمان نحن للتزيين بحاجة لقلوبات، لفليفلة، لنافورة، شو ما كان انه بينفع. إيه، نعم. هلا هاي الضلعة حطيناها هون، وهي الرز، هذا الرز. بالبداية سكبنا اللحمة بعد ما سلقناها. حرقت ايدي كمان. حطيناها بالفرن. بالصحن. شوي عميقة. ايوه. عشان تفرن. ايوه. فسكبنا اللحمة ومن بعدها ضفنا الرز. وسكبناها بهي الطريقة. سكبناها بهالطبق بالفليفلة وبالقلوبات.